الزبدة هون حاضرة بهالطبق، المراعي. يا سلام، شايف يا سمير؟ طلع يا سمير، شوف شوف. يا عيني. وعلى طول كالعادة نبدأ. يا رب القميص يا رب. لو ايش رب القميص هاي ببعد لهناك، بعمل حالي تعبان بدي اقعد. تعبان؟ اه انت تعبان يا سمير انت؟ يعني هيك والله يا سمير بعدتك كثير عني هيك. صح. فيش غير اني امسك الطنجرة هيك تيجي تديرها علي. بصل اول شيء. انا اليوم استخدم البصل الاحمر، منظره عجبني. بس منظره عجبك؟ هاي حصري ولا مش حصري؟ لا لا، هاي مش حصري، هذه هذه عادية. هاي عادية. عادية. بعد البصل يا سمير في عندي شوية لحم هيك بنستخدمه من اللحم المحمول، اللحم الطري. ممكن تندرلوين فيليه مثلا. يعني اللحمات هذول اللي طريات. طريات، عرفت. وفي على فكرة صار متوفر حاليا لحمة اسمها، او هي بتيجي من الروز بيف، لحمة طرية الصراحة. غالي شوية. قديش الكيلو؟ يعني والله فوق العشرة. فوق العشرة. فوق العشرة يا سمير. والله والله فوق العشرة يا ابو طه. وشو مالها المجدرة؟ مش شفتش. ايه اقول لك شو مال المجدرة، مش شفتش كل المجدرة. وسمير الواحد يعني احنا بنعطي افكار. باين طبعا. يعني طبعا بالاخر. لا احنا كثير صراحة يعني في بعض التعليقات بين فينة واخرى انه عن المقادير وما مقادير والامور هاي. في مطبخ رؤيا طبخ كل شيء. يعني بالضبط. من قلاية البندورة واطلع لغاية المنسف. زي ما الشفات يعني، وكله حتلاقوه على فنطهي. ما خلينا شيء لطبخناه. في مكونات هي موجودة، هو بتم تحويلها لأطباق أخرى يعني. في أي فنطهي موجود. بنعطيكم أفكار إحنا وباقي. بس هي أفكار. والشيف زي ما بطبخ المنسف والمجدرة والمقلوبة والكبسة والمندي وال كمان الشيفات بهمهم يستعرضوا قدراتهم في كل المطابخ العالمية. طبعاً علشان يوردوا ما يستطيعون أن يفعلوا من أطباق. هذا إشي عادي يعني. إذا بصل، بعدين اللحم، زبدة وزيت. الآن في هذه المرحلة وهذه اللحظة بضيف الثوم حتى أخذ نكهات كلها. وعندي هون على جنب مرق لحم موجود. تمام. شايف يا سمير؟ طلع اللحمة هي طرية يعني هاي ما بدها سلق، ما بدها طبخ كثير. هي شوية صغيرة بتكون جاهزة. هاي توماتنا مليح طبعا مليح. بس والله بدي حل ما إلها. صح، شفت اللون؟ والله حل ما إلها صراحة يا سمير. لونه مرتب كان. والله ترند. والله. ديجون ماسترد. يا اخي شبعان كثير. ايش شو؟ من الغداء اللي غديت اياه. والله متضايق. اكيد مش هتتغدى بس تروح على الدار. ومعون ما تطبخيش اليوم، ابو عون متغدي. واتوقع راحت معه للعشاء. ول. احنا قال المخرج اللي فوق هاي الياس قال مش قادر يتحمل منظر اللحمه، على اساس انه هو ايش قال لحومي، يعني يحب اللحوم. مبين عليه؟ لا صراحه لا. طيب الفطر بعد اللحم والبصل والثوم والديجون ماسترد، حطينا هالنكهات كلها مع بعضها. بدنا نستنى شويه وبعديها بنعطيها المزيد من المنكهات. المزيد. سمير بين ما هالفطر يستوي عندي شوف شو تعليقات. والله. طيب هبه خالد، نورين الدنيا كلها، حلقه مميزه والاروع الشيف ابو عون المبدع. شكرا على الوصفات الزاكيه يا سمير المحترم الفخم، كل الاحترام والتقدير. ام خضر الشخيدم بشهي، ايان البراهمه، مساكم ورد واخلاص البراهمه، زمان ما سمعت اسمي. راح التعليق هسه ان شاء الله يرد يرجع لانه ماشي بسرعه الكرول. ام المجد المبدع الشيف نضال، يسلموا ايديك. بشير العنزي الله يحييك. حازم حداد كل التحيه والتقدير. بشرى الزعبي، العديد من التعليقات. طيب هاي هسه هون راتب الطبخه، بعدين بدك تحط المرق عليها صح؟ بس المرق هو بتعطيه شويه منكهات بس ينشف الفطر عندي، بس يستوي الفطر.
نطلع فاصل يعني؟ اكيد بعد الفاصل. يلا نطلع فاصل ونرجع. ما اهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد. مكملين واياكم. شو بدك تحط؟ ليمون. ليمون. حلو الكلام. وموقفنا ساعة عشان تقول لي ليمون. الطحين عشان تتسبك. ايوه نعم. تصير على ادامها. ما بدنا نكثر الطحين احنا طبعا، شويه صغيره بس هيك حتى نجمع النكهات كلها مع بعضها يا سمير. اها. شايف يا اخوي يا سمير؟ وبدنا نتاكد انه الطحين اختفى. يعني شايف سمير طلع؟ مرق اللحم عندي جاهز. حاط فيه بندوره مرق اللحم ولا لا لا لا, لا. هذا مرق اللحم بدي اسوي لك حلقه لحاله هذا. والله لانه لونه صح؟ بني طبعا. والله انت يعني تبخلش علينا بهكذا معلومات يعني لونه صراحه رهيب. لونه رهيب. لدرجه اني مفكرك حاط معه رب بندوره او بندوره. ايوه. الان في هذه اللحظه بنضيف عليه الزعتر. ماشي. كله متوافق عليه. نطفي عليه النار. ماشي. اوكي. الزعتر بدي اخر غلوه معه. شايف يا سمير؟ طلع. يا سلام. هاي مشان الحبايب. ونرش عليه البقدونس. حرك يا سمير. حاضر. تعرفين برن علي قاعد؟ مين؟ الكابتن محمد الخزعلي، كابتن منتخبنا الاردني سابقا. نعم. ونادي الرمثة. بتواصل معي ترى والدته الله يرحمها كانت تتابعنا بشغف. الله يرحمها. رحمة الله عليها. الله يرحمها. فاكيد الكابتن بده يسالني اذا اني على مثلث جابر عشان نستقبل ادم مخادمه ولا لا. لا انا هيني بعمان زي ما انت شايف. عشان لا بتقول لي لا بتقول لي اللي تغدينا اليوم. لا